Salut salut يا جماعة، أهلا وسهلا، مرحبا بكم في نهار الثالث من challenge 21 يوم. Donc للي ما يعرفنيش، أنا يسر، business owner و mentor في عالم ال digital. قررت نذكر انه باش نخرج 21 يوم live في شهر اوت باش نعطي اكثر تفاصيل و plus de détails على هال opportunité d'affaires اللي مازالت floue في اذهان الناس. و bien sûr تقدروا تشاركوا في les lives اللي نعمل فيهم à travers des commentaires باش تدخلوا في القرعة اللي تخليكم تربحوا un cadeau surprise de ma part ان شاء الله بعد ال live. Donc اذا تتفكروا لحد الان، النهار الاول حكيت على شنو parcours ي وكيفاش لقيت هال opportunité d'affaires هذيا. البارح حكيت وقت اللي قلت عملت l'étude de projet، شنو لقيت، شنو هما les étapes. Donc اللي مهتم ينجم يرجع لل live في ال page نتاعي يتفرجوا. اليوم قررت باش نحكي موضوع الحلقة انه شنية المخاوف والمصاعب اللي لقيتهم وقت اللي بديت vraiment نخدم في ال business نتاعي. قررت نحوصلهم في ثلاثة مخاوف، تكون حاجة سهلة. الخوف الاولاني والصعوبة الاولانية اللي لقيتها، شي يقولوا عليا الناس وقت اللي نخرج في ال social media. الحق اذا نقول لكم اللي انا راني une personne introvertie ممكن ما تصدقونيش، خاطر بالحق انا كان تدخلوا على ال profil personnel نتاعي مانيش انسانه انه تخرج على les réseaux sociaux، مانيش انسانه اللي je partage معناتها mon style de vie في ال profil personnel. ولكن قلت puisque انا خديت القرار ونخدم في business en ligne وحاجه على ال digital و apporter plus de crédibilité للناس باش يعرفوني شنية انا وشنية ال mission اللي نعملها وكيفاش نقدم الحل à travers ال business هذايا، لازمني نخرج في ال digital. وانا خديت استراتيجي نتاع ال marketing d'attraction مش ال marketing sans visage. فما عباد تخدم بال sans visage وربي يعينها. وانا الحاجة اللي زادت تخوفني اكثر وقت اللي surtout كي نخرج live، les reels نجم نعمل les reels، mais les lives، le fait اللي ما نراش l'audience اللي ورا l'ordinateur ولا ورا التليفون وكيفاش تتفرج فيا وش تقول عليا، هذيك الحاجة اللي كانت مخوفتني. وهوني كيفاش معناتها تعديت هالخوف هذايا؟ الحق بال les formations على ال mindset، بال coaching، بال mentorat، نحكي مع برشا عباد في ال domaine هذايا. والحاجة اللي تعلمتها اني كونه افكار واراء ومعتقدات الناس الاخرى هي مسؤوليتهم هما مش مسؤوليتي انا. انا الوحيدة اللي نعرف ال situation financière نتاعي، انا الوحيدة اللي نعرف اللي لازمني نعمل diversification de revenus، وانا اللي قررت ندخل في ال digital. Donc مسؤوليتي انا اني نقوم بال mission نتاعي على اكمل وجه باش الناس اللي ترى فيه حل هذايا تنجم تتصل بيا. Donc هذايا الخوف الاولاني اللي كان عندي معناتها من les réseaux sociaux. الحاجة الثانيه، puisque انا نخدم بال publicité، صحيح قلت ال système ناجح توا عنده 10 سنين، وكان انا نحط ال publicité وحتى حد ما يكونتاكتيني. Donc وهذايا هوني يدخل l'expertise في tout ce qui est algorithme تاع فيسبوك وال audience تاع فيسبوك، باش الانسان يوجه ال publicité في ال audience الصحيحه، خاطر ساعات l'algorithme c'est pas une science exacte، des fois يهزك ال publicité ال audience اللي qui n'a pas besoin بال business digital وما يجيكش معناتها un taux de réponse وقت العبد il panique. وهذايا يخليك انك تزيد تلوج، تتعلم اكثر، تسال des experts وعباد تعديت déjà بهال معناتها المرحلة هذيا وهما ils partagent l'expérience avec toi باش تصلح معناتها الغلطة اللي صارت لك مثلا في l'algorithme ولا الا حاجه. والصعوبة الثالثة ولا الخوف الثالث اللي كان عندي، قلت ما شاء الله توا l'opportunité قاعدة تتوسع معناتها في les communautés نتاعنا، اذا نوصلوا لل saturation de marché. وهوني كيفاش تعديت على الخوف هذايا؟ À travers les statistiques. انا كي قدمت توا ال publicité نتاعي، ال marché نتاعي انا قررت يكون توانسة والمغاربة والجزائريه. Statistiquement parlant، في الكندا احنا قداش توانسه؟ À peu près 30,000 في الكندا، OK. اللي في ال business قاعدين يخدموا توانسة à peu près في ال centaines، يعني ال marché مازال vierge. وذي نحكي كان على توانسه، imagine نوسعها للمغاربة والجزيريه، imagine نحط ال publicité نتاعي في بلاد اخرى مثل امريكا، نحط ال publicité نتاعي par exemple في l'Europe، في الخليج، في استراليا، معناتها تبارك الله ال marché يستقطب ملايين الناس. وهذه الحاجة اللي طمنتني اللي كونه مازلنا في ال phase نتاع ال marché de croissance ومازلنا ما وصلناش لل marché saturé. وال conclusion اللي لقيتها من المخاوف والمصاعب اللي تعديت بهم الكل، انه كل difficulté تعديت بها كانت vraiment une leçon à apprendre، يعني حاجة كي يجيني obstacle تخليني نزيد نعمل effort اكثر باش نتعلم ونشوف الحل ونتطور. به توا جا دوركم انكم تشاركوا في ال tirage au sort ان شاء الله باش يصير بعد 21 يوم. Donc اذا انت انسان تحب تحقق objectif وترى اللي عندك difficulté باش تحققه، اكتب في ال commentaire كلمة difficulté، وان شاء الله وقتها تدخل في القرعة، ونتمنى انك تكون من الرابحين في الكارت اللي باش نعطيوها لك، ال carte surprise، ال cadeau surprise في اخر challenge 21 يوم. ان شاء الله ال live هذايا كان ملهم ليك، وملتقانا غدوة.